كوكو لي غورمي، شنو أحوالكم؟ إن شاء الله تكونوا بخير. كالعادة نرجع لكم بوصفة جديدة على قناتي أغي غورمون باي سناء. كان أول مرة تتفرجوا في الفيديو متاعي ما تنسيوش تضغطوا على الجرس باش يوصلكم جديدي، وين كالعادة نستنى برشا جيم وبرشا بارتاج باش تعملوا الفايدة، خاطر اليوم الغوسيت اكسبسيونيل، غوسيت الماكارون اللي هبلت برشا عبيد واللي برشا يسخيبوها صعيبة عليهم. لا ماهيش صعيبة، مع سناء والشهوات كل شيء سهل ويحضر في رمشة عين. يلا قيدوا معايا المقادير ورد بالكم على لي زاستيس الكل توت لون لا فيديو. يلا نتعداو المقادير. اول حاجه باش نستحقوا 150 غرام بودر دامون، دونك 150 غرام لوز مرحي. اللوز نتاعنا يكون مرحي جيد برشا باش نعاودوا نغربلوه دو توت فاصون نرحيوه مع سكر غلاس. باش ناخذوا معاه 150 grammes sucre محور, d'accord, donc 150 grammes sucre glace pour 150 grammes de poudre d'amande. علاش نقولوا temps pour temps قد اللوز قد السكر المحور, donc نفس الكونتيتي. باش ناخذوا معاهم هوني 150 grammes سكر عادي, d'accord. السكر العادي باش نستحقوه في البريباراسيون نتاع المورينغ فرونسيز نتاعنا اللي اباز دو بلون دو وسكر عادي. البلون دو هوني خديت 112 غرام يقارب ابيض عظم نتاع 4 عظمات متوسطين, اما قيسوا راهو الماكارون لازمو بريسيزيون, دونك قيسوا 112 غرام. الابيض نتاع العظم نتاعي الي كلاريفي. اش معناها جي سيباري لي بلون من الجون, او عندي 3 ل 4 ايام خليتهم في الفريجيدير في حكه, كل واحد وحده. الجون وحده استعملته في الطاجين, البلون خليته وحده. حاجتي بيه الماكارون قبل البليله من خدمان الماكارون تخرجوا البلون نتاعكم حتى لين يرجع بدرجة حرارة الغرفة, حتى يرجع à température ambiante. Il ne faut pas l'utiliser tant qu'il n'est pas à température ambiante. Donc vous le clarifiez, vous séparez les blancs des jaunes, وتخليوه في الفريجيدير ومن غدوة تخرجوه يكون à température ambiante قبل ما تخدموا به الماكارون. Donc c'est très très important. نعاود ونأكد هذا باش نخدموه بالسكر نتاعنا العادي, باش نخدموا مورينغ فرونسيز سهله مايله ولا ريزولتا إلي غارونتي بقدرة الإله. باش نستحقوا في الوسط نتاعنا ان كولورون دو فوتر شوا, تاخذوا اي كولورون. المفيد الكولورون نتاعنا يكون ان جيل والا ان بودر, ما يكونش ان كولورون ليكيد, سينون لي ماكارون نتاعكم سون ديفينيتيفمون راتي. عمركم ما تحطوا كولورون ليكيد في الماكارون, ديما استعملوا كولورون جيل والا كولورون ان بودر. بي لي استيوس سا فا كونتينيوي. اول حاجه باش نخلط البودر نتاعي نتاع لامون مع سكر غلاس باش نعاود نرحيهم في رحاية القهوه. دونك هذه 150 غرام نتاعي تاع البودر داموند اللي هي اللوز المرحي, باش نضيف لها بسم الله 150 غرام الهوني نتاع السكر المحور, باش نخلطهم مع بعضهم. هذوما باش نعاود نرحيهم وباش نغربلهم لازمهم يكونوا جيدين بالباهي قبل ما نضيفهم للمورينغ فرونسيز نتاعي اللي تحضر في رمشة عين. كل حاجة سهلة راهو في الماكارون, جوست ركزوا مع لي زاستيوس اللي هما مهمين برشا. به هذايا خلطهمش انا مع بعضهم هكا باش ناخذ رحاية القهوة نتاعي وباش نرحيهم. رد بالكم ما تخليوش اللوز نتاعكم يسخن, سينو باش يخرج الزيت نتاعو والماكارون بيان سور يكون غاتي وسكي ان تي بو دوماج. فوالا هذوما خلطناهم بالباهي باش نحضروا الصفايه وباش نحضروا رحايه القهوه ونرحيوهم. ايتوا انا هوني رحيت في رحايه القهوه, ما تخليوش يسخن, لازم يكون ارطب بالباهي. اللوز نتاعي حضر, شوفوا كيفاش ارطب, رحيته مع السكر غلاس السكر المحاور. توا باش نغربلو دوزيام استيوس باش يبدا عندنا طون بور طون يكون ارطب بالباهي والماكارون تاعنا يجي ليسو مزيان. اوكي, دونك هذايا انا باش ناخذ صفيه باش نغربل الكونتيتي كامله. ماهيش حاجه قاعدت ماهيش مرحيه مليح, نقعد على الشراء. تلقاوها كيما في الصفايه, خاطر الوي نو اون سو رون با كونت. تشوفوا توا اللي ثم لوز, شوفوا هذايا قاعد خشين, دونك هذاك ما لازمش يتعدى مع الباقي. دونك انا باش نهبط السكر غلاس واللوز الخشين نا با
va rester avec les autres. Donc هذايا باش نحي خاطر اخشن من الاخرين. الفاكهه متاعنا باهيه رطبه. نجمو توا نحضروا المورينغ فرونسيز باش نزيدوها من بعد الطون في الاخر. دونك هذه نخليوها دو كوتي اي اون اتاك تو سويت لا بريباراسيون تاع المورينغ فرونسيز. انا باش نخدمها في بول ترانسبارون اكسبري باش نوريكم وقتاش نضيفوا لابيض نتاع العظم. دونك بسم الله باش نبداو اول حاجه نركضوها. هنسكر نوريه لكم تا وريتوها تلمع. دونك باش نزيدو الشطر الثاني داكور نتاع السكر. باش نزيد الشطر الثاني بسم الله باش نعطيها توا عفون وقتاش زعما نجمو نقصو على الركضان نقولو سي بون خاطر هي يقول قايل توا الي بيان بريونت. اسكو حضرت المورينغ نتاعي فرونسيز والا لا؟ ساهل برشا تذوقوها. كان لقيتو فيها انكور السكر راهو كملوا وركضوا. استيوس ياسر باهيه وهي عينيكم مغمضه اونفونس على خاطر انا ذقتها ديجا وما زالت تستحق. يلا نكمل. انا هوني ذقت ا بليزيور ريبريز. لازم يكون هكا المورينغ فرونسيز نتاعكم بيان بريون. شو ما احلاها لونها تلمع و الفورم الباك نتاع الوازو سي سور. وكي تذوقوها ما تلقاوش فيها السكر. دونك السكر يكون ذاب كومبليتمون. كان فيها سكر تكملوا تركزوا. توا كل شيء وفي باش نضيفوا الطون بور طون ديليكاتمون باش نتعداو للإيتاب اللي الناس الكل يخافوا منها، التخليط والمكروناج. اما صدقوني كي تتبعوا الغرسات باش يكونوا اكثر من ساهلين. قبل ما نتعداو نحن توا التخليط نسينا حاجه اللي هي الجيل. الجيل بتاعنا الكولورون جيل اليمونتير نعاود ناكد ضيفوه سوا في الوسط وانتم تركضوا في المورينغ فرونسيز سوا في الاخر ما يقلقش. ليسونسيال كما كنت نقول في اول الفيديو لازم يكون اون جيل والا اون بودر. باهي انا لهوني كملت حضرت المورينغ نتاعي. ليسونسيال ما تزيدوش من بعد كي تحطوا اللوز معناها تحط في المورينغ. دونك انا لهوني باش ناخذوا احمر كم سي بور لا سان فالونتان اليوم. دونك باش ناخذ روج داكور. ما نضيفوش الكل نضيف شويه بركه ونشوف شنو هي الكونتيتي اللي نحب عليها. فوالا نخلط. ننصحكم الكولور غمقوا فيها راهو على خاطر من بعد كي باش نزيدوا كل شيء باش يفتح داكور. دونك من الاول الكولور لازم تكون فونسي خاطر اقرا حسابكم كي باش تزيدوا الفاكهه راهي باش تزيد تفتح. فوالا انا عملت لها ضربه صغيره بالباتور وهكا حاضره المورينغ نتاعنا فرونسيز مزيانه باهيه ليس. باش ننساو توا الباتور الكتريك باش نخدموا بقيه لي زيتاب الكل بالماريس. اول حاجه باش نعملوها باش نضيفوا شويه بركه من المورينغ الهوني بور ديتوندر لاباري نتاعنا. باش ناخذوا شويه بركه et on va détendre l'appareil interne. C'est très important. نخلطوا على الجناب وتكسروا في الوسط. نخلطوا على الجناب وتكسروها في الوسط. C'est comme ça qu'on va la détendre. Donc هكا على الجناب وتمشيو في الوسط. باش نكملوا نضيفوا بقيت المورينغ نتاعنا توا. Une fois qu'on a détendu l'appareil نتاعنا. دونك انا هوني ضفت البقيه نتاع المورينغ نتاعي باش نخلط. بسم الله. دونك هكا نهز على جناب وفي الوسط. دونك ما تخافوش منها تخلطي هكا مليح. من بعد باش تعديو المكرونه اون فوا تخلطت بالباهي فوالا مكرونه. دونك هكايا تهزو من الجناب وفي الوسط من الجناب وتحطو في الوسط داكور.
كل القايد لحمة توا اسكو نجمو نخليوها هكا يابسة برشا اسكو تهبط بوند ما تهبطش بوند طونك ما هبطتش بوند كونتينيو لازمكم تكملوا كيفاش نتعديو توا للتكنيك نتاع المكروناج. دونك المكروناج ساهل ياسر. باش ناخذ البات نتاعي على جناب هكايا جو في ليكرازي. دونك شوفوها باش نعمل هكا جو في كرازي ما بات هكا على جناب ومن بعد نحطها في الوسط نعاود جيكراز هكا على جناب ونجيب في الوسط ونعاود جيكراز على جناب ونحط في الوسط. التلصيق على جناب هذيك باش يخلي البات نتاعكم المكرونه نتاعكم بعد يجي ليس. اسكو تهبط توا بوند لي مازالت يابسه ملازمش تكون يابسه ملازمش تكون جاريه راهو. دونك تعسوا عليها اشاك فوا تخلط وتعسوا. كملوا نحن في البول هذيا خير. دونك البات على جناب وهكا اب في الوسط هكا جو كونترول ميو انا الكونتيتي نتاعي كامله. البات نتاعي حضرت دونك تهزوها تهبط اون بوند كونتينيو معناها اوني بون ملازمهاش تهبط جاريه. داكوغ هذه باش نحطوها توا في البوش ادوي وباش نعملو ادغيساج كل شيء في البوش ادوي. الدوي باش ناخذ الدوي نتاع المكرون هذيا المدوره بوش ادوي في الكاس باش نحط لاباري نتاعي تاع المكرون. دونك جو لا بوشي بسم الله تعديت شويه على مكرونه لازم برشا زيسي. دونك جربوا مره الاولى مره ثانيه مره ثالثه على قد ما تخدموا على قد ما يدكم معناها تستانس بالمكروناج وبالتحضير نتاعو ويولي ان جو دونفون كيما الكيك نتاع فطور الصباح. دونك هذه باش نخليها هكا دو كوتي وباش نجيب البلاطو نتاعي. دونك بيان سور انا الهوني خديت باش نعمل دريساج على ان تابي اون سيليكون دونك نجمو تعملوا عليه ديريكتومون. دونك انا الهوني لي زامبرانت موجودين حاضرين ومصورين. كان ما عندكمش تابي سيليكون بيان سور تنجموا تاخذوا بابي كويسون ورق طهي وبالكومبا تصوروا. دونك تاخذوا نفس الديامتر نتاع الدور ولا بالكيس تصوروا الدور وتقلبوا بعد بابي كويسون عندكم لي زامبرانت حاضرين وفو بوشي ديريكتومون. فوالا عندكم لو شوا. انا توا الفرن تاعي ماهيش باش نسخنو باش نعمل حتى شيء باش نعمل ادغيساج. كوجينتي ما فما فيها حتى شيء اوميد قبل ما نحط المكرون لا غسلنا ماعون لا طيبنا فطور لا حتى شيء. المكرون يحب الدلال يحب روحه وحده في الكوجينه. دونك دلوه اللي باش يعمل مكرون يحضر من الليل الفطور نتاعو ويبدا كوجينته منظمه امور واضحه يرقل المكرون فوا لا كروتي وطاب تحط في بلوتو في الفور يطيب. وقتها تنجموا تغسلوا الماعون نتاع المكرون وكل ورد بالكم تغسلوا او فور يا ميزور خاطر عندنا ديما كالحديقه حاجه لتيح نغسلوها وكل نحبوا تبدا الكوجينه نظيفه با في المكرون. داكور ما حطيتش لا فيسيل خدم اوكين سورس دوميديتي رد بالكم نو سخاسك حتى حسن الماعون باهي. التابي نتاعي كيف غسلته خليته الشاح بالباهي باش نجم نعمل دريساج فوقو ترانكيلمون. كان عندكم حاجه في الدار ان اندروا سيك عملوا فيستو الدريساج. هوني لاستوس قبل ما نعمل دريساج الكعبه مش باش نعبيها كامله هنوخر هكا شويه. الكعبه مش باش نعبيها كامله و جو في با فير لو دريساج هكا دو مانيير فيرتيكال باش نعملو ديما ا 30 40. بسم الله الي اب بسم الله هذه هكايا اي اب اي دان كو سيك نهز كالعاده اب هكايا اي دان كو سيك نهز. كملنا الدريساج نتاعنا هكا ونكري باش نعطيوه توا ان بون فو باش يرتفع. ريتهم كيفاش محليهم كلهم كيما بعضهم
باش نخليوهم توا يرتاحوا 40 مينوت على الاقل. لازم نورمالمون 40 مينوت كي نمسوهم معناها صبعنا ما يجيش في وسط الماكارون دونك يكول با داكور. دونك تخليوهم يرتاحوا بالباهي بالباهي. توم فيش سون بيان بريون. سهله مهله العمليه ما فيها حتى شيء. الكروتاج اندروا سيك كالعاده ماهوش اوميد باش نحط في وسط الماكارون تاعي يرتاح. كي نمس من بعد ما يلزمش الماكارون يكون في صبعي وقتها ندخلوه يطيب. نرجع لكم ابخي الكروتاج. Les macarons تاعنا ils ont bien croûté. شاحوا حاسيلو اصل كي نحطو عليهم اصبعنا ما يلصقش فيه دونك شايحين باهين. Donc توا نجمو on va les enfourner à 150 degrés pendant 13 minutes 150 درجة مدة 13 دقيقة. الشالور لازمها تكون tournante من الفوق ومن البوطة داكور. دونك فوالا هذوما لي ماكارون تاعنا. نورمالمون كي باش يطيبوا نخليوهم يبردوا كومبليتمون حتى لين من بعد نجمو نحيوهم و اون فا بيان سور نحضروا لهم اون بون غاناش دو فوتر شوا. تنجم تكون بالشوكولا، تنجم تكون بالبيستاش، تنجم تكون بالسيترون، تنجم تكون باي حاجه انتوما تكون تعجبكم. طب نرجع بعد شويه للغاناش. Pendant que le macaron تاعنا يطيب باش نحضروا نحنا مع بعضنا اون غاناش او شوكولا بلون بالفاني. دونك الغاناش نتاعنا بالشوكولاته البيضاء بالفانيليا. هوني سخنت 150 غرام كريم ليكيد اونتيير حطيت في وسطها البوس نتاع فاني. دونك بيان سور البوس نحيتهم حيت كحل في الوسط تو تشوفوهم في الكريمه من بعد حتى لين خرجوا المطعم نتاعهم المزيان البنين الكل. هوني حطيت معاهم 180 غرام شوكولاته بيضاء باتيسيير بيان سور وباش نصبوها على 3 فوا ونخلطوا. دونك بسم الله هذايا المره الاولى خليوها شويه في الكريمه باش تطرى شويه ومن بعد باش نكملوا نضيفوا لها الميلونج على 3 مرات. هذه تنجموا من بعد تغطيوها في الماليمونتير تخليوها في الفريجيدير وتركضوها باش تجيكم اون بون غاناش مونتي. مره ثانيه مره ثالثه ونكملوا نخلطوا. دونك هذه باش نحطها في الفريجيدير ترتاح ومن بعد باش نرجع لها. توا خليتها 3 سوايع في الفريجيدير على الاقل ترتاح. نورمالمون تبات ليله. هو الاحسن تحضروا الغاناش نتاعكم لا في بور لو لوندمان ومن غدوه تحضروا لي كوك نتاع الماكارون. فو مونتي الغاناش نتاعكم اون شونتيي تركضوها بالباهي حتى تولي شونتيي وبعد تحشيو بها الماكارون نتاعكم. هذه جربوها سي اون روسيت اكسبريس. راهو تو نرجعوا للروسيت الاصيله نتاع الغاناش مونتي لي غاتو. شوفوا محليهم لي ماكارون تاعي كي يبداو طايبين بالباهي ما يلصقوش في التابي سيليكون. حشيتهم بالغاناش مونتي نتاعنا اليوم وتخليوهم يرتاحوا في حكيكه في الفريجيدير مده 24 ساعه الى 48 ساعه. ليديال باش تحسوا بالحق الماكارون البنين ويبدا طري ومحلاه وكل مطعم تاع اللوز ومطعم تاع الشوكولاته يخرج. خليوها 48 ساعه ما تدوروش بها. شدوا رواحكم يا جماعه. بيان سور تنجموا تنوعوا ليغو بالبيستاش بالفرامبواز بالشوكولاته حاسيلو. متعوا رواحكم. غوسيت انغاتابل بقدره ربي تنجحوا فيها. نستنى برشا تشجيع وبرشا بارتاج على اليوتيوب وعلى الانستغرام زاد الشيوات دو سيني. كالعاده مع الشيوات تفننوا وتبننوا مع لي غورمي. عيش ديما احلى الاوقات. نبوسكم برشا.